خير من جديد. لكن رح نبلش بترويقة مشهورة بمنتجعات بالي باندونيسيا، بيسموها بلغة بلادهم مرتبك. بتتألف من بيض، لحمة، عجينة سبرينج رولز، ملح وبهار والصويا صوص. رح نعملها على مرحلتين. رح نبلش هلا نخفق البيض، نقطع اللحمة ونقليها. معودين نحن بعجينة سبرينج رولز مثل ما بيتبادر دغري لذهنكم انه تنلف رولو او تنعطى بشكل مثلثات اللي بنسميها الساموزا. اليوم رح نعملها بشكل مسطح بقلب المقلاية. رح نبلش فيها هلا. رح نخفق البيض، نرجع نقطع اللحمة، تتألف لكانها من 3 بيضات، 200 جرام من اللحمة الفو فيليه او الفيليه البقر. رح ناخد اللحمة لهون. هلا بنفرجيكم كيف رح نقطعها. رح ناخد شوي ملح لهون، شوية بهار، ونخفقهم لحتى شوي البيض يصير يعطي شوي فوليوم، يطلع شوي صغيرة. بهالشكل هيدا. هلا رح نحط زيت بالمقلاية، شوي صغيرة من كمية الزيت الزيتون، لنقلي فيها اللحمة. اوكي، لكان رح حط شوية زيت انا بالمقلاية. اوكي، وهلا لكان اللحمة رح قطعها امنسي بشكل شرحات وقليها بزيت باك. رح نبلش لكان فيها. انا قليت اللحمة هون. رح نحط زيت زيتون بمقلاية، بدنا نكتر شوي الزيت. رح ناخد عجينة سبرينج رولز مثل ما شايفين، ورقتين مع بعضهم. رح نحطهم بالمقلاية. رح ناخد شوي من الصويا صوص، نشرب شوي اللحمة حوالي الملعقة صغيرة. ورح نبلش نحط البيض اللي خفقناه هون بقلب المقلاية. رح ناخد كمان اللحمة ونحطها فوقها. ممكن اللحمة انه نحطها نية، اللي بحب اللحمة سينيونت او شوي ميلة انه تضل هيك جوسي. هون قليناها شوي صغيرة نحن، وحطينا لها شوي من الصويا صوص. رح ناخد كمان عجينة سبرينج رولز مرة تانية، كمان نحطها فوق المزيج كله سوا. كمان ناخد البيض المخفوق، كمان بنحط فوقون. فينا نكرر هاي العملية على عدة مراحل لتصير عنا بشكل الميل فوي. كمان رح ناخد اللحمة، اوكي. وهلا رح نشوف الوصفة على الهواء. لكان مثل ما شايفين مرتبك، ترويقة اندونيسية بتتألف من بيض، عجينة سبرينج رولز، لحمة فو فيليه او فيليه حسب الذوق، ملح، شوية بهار، وشوي ملعقة صغيرة من الصويا صوص مثل ما شايفين هون. هلا بدنا نقلبها لتاخد الاحمرار على جميع الميلات. نرجع نقطعها وبنسكبها مثل ما شايفين. اوكي، لكن شفنا كيف صارت. انا بهالوقت كنت عامل وحده ومزينها وسكبها
مثل ما شايفينها بنقطعها هيك بشكل كارويات، تنحط بالصحن والف صحتين. لا نحضر اكله اسمها كامبتشانا، بتتالف من بصل، من كرافس، من بندوره، من افوكا، من الحر المكسيكي اللي يعتبر اسمه جالابينو او خلابينو بيقولوا له، وافوكا وجبنه شيدر. رح نبلش فيها نقطع البصل لترونشات او بصل جوانح. لكن مثل ما شايفين بصل جوانح رح نقطعه. نرجع ناخد شوي من الكرافس. عادة نحن بنستعمل الكرافس ناخد الغصون تبعه. اليوم رح نفرمه كمان مع الورق لحتى ينكه بقلب الاكل اللي عم نعملها. لكن مثل ما شايفين البصل عم يتقطع. رح ناخد هلا مقلاية لحتى نبلش نقلي البصلات على النار. رح نحط كمان بقلبها شوي من زيت الزيتون. هلا صارت رح تحمر. رح ناخد البصلات ونحطهم بقلبها. هلا رح ناخد الكرافس ونقطعه كمان مثل ما قلنا. رح ناخده مع الورق تبعه. مثل ما شايفين بهالشكل هيدا. رح ناخد شوي كمان بعد. مثل ما قلنا لكان أكلة مكسيكية بتنعطى بعجينة التورتية طيب كتير. هون رح نحرك شوي القلية. لكن مثل ما شايفين القلية على النار، بصل والكرافس. رح ناخد هلا شوي من الحر المكسيكي اللي بنقله جالابينو ونحطهم كمان معهم. مثل ما شايفين وهذا الحر بيجي خالص. رح نفرمه كمان شوي. هلا الحار قد ما بدكم فينا نحرحر حسب الذوق. كمان رح ينحطوا معهم. انا رح احط شوي صغيره ما حكتر. هنحركهم كلهم سوا. اوكي لكن مثل ما شايفين عم تتقلع على النار. هلا بس ياخدوا شوية لون رح نزل شوي من البندورة المفرومة فوقها. هاي البندورة عم نقطعها. رح ننزلهم كمان فوقها. كمان مثل ما شايفين. وهلا حنحرك المزيج كله سوا. بلشت هلا تطلع الروايح الطيبة عنا. رح ناخد هلا شوي من الملح وكمان
شوي من البهار. بدنا نخفف شوي النار عليهم. كمان نقلبهم كلهم سوا. هلا بهيدا الوقت رح ننطرها شوي صغيرة. رح ناخد لكينا خشبة جديدة عنا لنقطع عليها الدجاج. مثل ما شايفين لكينا صدورة الدجاج. لكينا هلا صدورة الدجاج رح نقطعهم بهيدا الشكل، بشكل شرائح رفيعة. ورح ناخد كمان مقلاية كمان تنقلي الدجاج فيها على جنب. ونرجع نلفهم بعجينة التورتية المكسيكية مع جبنة التشيدر المعروفة. هكذا هيدا الدجاج قطعناه. رح ناخد هلا مقلاية تانية ونبلش نقلي الدجاج فيها كمان. كمان شوي صغيرة من زيت الزيتون. رح اخد انا الدجاجات اللي عندي كمان نقليهم، نحط معهم رشة من الملح ورشة من البهار. هلا الدجاج بدنا نقلبه كمان على النار تيستوي على الاخر. بهيدا الوقت لكان رح نحكي عن خبزة التورتية. هيدي الخبزة المكسيكية معروفة وين ما كان. رح نفرجيكم اياها، تجي خالصة موجودة وين ما كان. طيب رح نقلب لكانا الخضرة، نشوف شو صار معنا بالخضرة. الخضرة بلشت تستوي. الخبزة ممكن تنعمل بالبيت، تتألف من طحين، ملح، رشة زيت، وبتنعمل بشكل كتير رقيق. بتنرق وبتنعمل بالمقلاية. كيف المقلاية اللي عنا كمان بتنحط بالمقلاية بشكل كتير رقيق، بتنخبز وبتنشال على جنب لتبرد. الخضرة عنا صارت جاهزة، رح نطفي تحتها. بهذا الوقت رح نقلب الدجاج كمان. الدجاج بلش يستوي. رح نملح ونبهر الدجاج كمان. كمان ممكن نقدم جلابينو كمان على جنب معها اللي بحب الحر زيادة. هذا الدجاج كمان بده شوية وقت ببلش يستوي. بهذا الوقت انا رح اخد صحن اسكب فيه الخضرة على جنب. كمان بدي اخد مقلاية، بدي حميها على النار لحط فيها خبزة التورتية.
كان مثل ما شايفين خبزة التورتية حطيناها بمقلاية. بنحرك شوية دجاج كمان. لكن هلا مشاهدينا رح نشوف الوصفة على الهواء. خدوا ورقة وقلم لتسجلوها. لكن تتألف وصفتنا من صدر دجاج، عجين تورتية، بصل، جالابينو حر المكسيكي، بتتألف من افوكا، وبتتألف من الكرابس، ملح، وبتتألف من بهار ابيض او اسود حسب الذوق. لكن هون رح نبلش نحط الخضرة بالعجينة التورتية اللي عنا. رح نحط معها شوي من جبنة التشيدر، مثل ما شايفين. هلا الجبنة رح تذوب لانه الخضرة سخنة، ونحن مولعين كمان تحت المقلاية اللي فيها الخبزة. هلا الدجاج استوى كمان. كمان رح نحط الدجاج فوقهم. رح نطفي تحت الدجاج ونبلش نحط الدجاج فوق الخضرة وجبنة التشيدر. لكن مثل ما شايفين صارت هون جاهزة. رح ناخد خشبة نضيفة تنقطع عجينة عليها. فينا نحط جبنة كمان اذا حدا بيهمه الامر، ما بيحب تشيدر، الموتزاريلا، بس انه هي اجمالا الجبنة تشيدر بتلبق اكتر لهيدي الوصفة. مثل ما شايفين هون بلشت الجبنة تذوب والعجينة تحمر على جميع الميلات. هلا كمان رح نشيلها. رح نشيلها من المقلاية ونقطعها بهالشكل. كمان رح نعمل صحن نزينه. رح نشيل من قدامنا ونزين صحننا. لكن مثل ما شايفين صارت كلها بقلبها الجبنة دايبة. رح ناخد شوي خس من عنا وشوي خس احمر. كمان رح نحطهم هيك. ناخد شوي من الافوكا كمان نقطعهم بشكل حزوز. والف صحتين. يلا رح ناخد بركانا. رح نعمل طبق تاني مكسيكي معروف باسم التاكوس، مشهور وين ما كان. رح ناخد اليوم الشريمب نعمل منه تاكوس. بحاجة لوصفتنا ريديس، بحاجة لبصل، توم، لبقدونس. رح نبلش بالوصفة لكان نحن وياكم.
فيني اتدخل انا يعني او مش بحاجه هلا اكيد بدي مساعدتك لدعمي ومساعدتك. اكيد بدي مساعدتك. اوكي رح نبلش لك انا نفرم شوي من البصل، نفرم شوي من الثوم، تنقليهم على نار خفيفه. لكن مثل ما شايفين كمان رح نقطع بصل جوانح، كمان رح ناخد شوية ثوم، حبتين من الثوم كمان نقطعهم، كمان جوانح، حبتين من الثوم، مثل ما شايفين صار عنا البصل والثوم جاهز. رح ناخد مقلاية، كمان شوي صغير من زيت الزيتون، بدنا نقليهم. رح نحطهم كلهم سوا بالمقلاية مع الثوم. مع الثوم. عادة نحن بنخاف بنحط الثوم بعدين. صح، بس بهذا الوقت الثوم مفروم جوانح، ما رح يعني كتير ما حيحترق دغري بسرعة، مثل كأنه ثوم مدقوق. أوكي. صح. لكن عم نقليهم بهذا الوقت. رح ناخد شوي من الفليفله الملونه، كمان رح نقطعهم جوانح، ونقليهم كلهم سوا على النار. مثل ما شايفين فليفله حمراء، فليفله صفراء. انت ما عم تحكي لنا هون مقادير، يعني هون ايه هون عم نشتغل نحن يعني اذا زادت التقدير. شوي نقصت شوي ما بيأثر. ما بيأثر اكيد. هي بعدين يمكن الطعمه او صح اكيد يلي بدك تكفي فيها. اكيد. هلا فيك تطلب مساعدتي بحي الله شيء الا اني اقرب على البصلات. اوكي. اوكي هلا اذا بتحبي تساعديني بس تركب البهارات. البهارات تكرم عينك. اي ميل هونيك؟ هلا رح اعطيكي البهارات انا تساعديني فيهم. فيني اخذ كفوف من عندك اكيد. اكيد. لكن كمان حطينا الفليفله الملونه فوقهم، قلبناهم كلهم سوا. بهذا الوقت رح اعطيكي البهارات. يلا. في حار؟ في حار. اوكي. رح تحطي لنا ملعقه صغيره من كل شكل؟ من كل نوع. طيب انا شو عرفني هول كلهم شو؟ هلا بدنا نشرح عنهم. بدنا نشرح بس بدنا معلقه صغيره. هاي الملعقه هون. هون. اوكي. انت عم بتحرك. اوكي لكن ملعقه. هيدا كمون. كمون. اوكي. لكن ملعقه كمون، ملعقه صغيره كزبره ناعمه. كزبره. ملعقه صغيره من البابريكا. كرمالي نص. هيدي مش حاره حلوه. اوكي اذا هيك بيطلع لك ملعقه. أيوة. بحبحها كمان. واذا بدك نص ملعقه صغيره من الحر الاحمر. هلا انتوا اذا بدكم حطوا معلقه بس انه ايوه خلصنا هيك بيكونوا ركبوا. بدنا نخلطهم كلهم سوا. بهذا الوقت حركناهم. رح افرم انا شوي من البقدونس كمان فوق الخضره اللي عندنا. كله فوق بعضه. ايه هلا النار قويه او خفيفه؟ هلا وسط. وسط.
لكن فرمنا البقدونس فرم خشن. هو حاضرين. كمان راح نحطهم فوقهم. لكن وهلا رح نقلبهم كلهم سوا مثل ما شايفين عم يتقلبوا. بس بعد ما حطينا شيء يعني الا الزيت بالاول. ايه بس الزيت والخضره مثل ما شايفينهم. لكن بصل، ثوم، فلفل ملونه، بقدونس عم يتقلبوا كلهم سوا على النار. دبلوا على الاخر. هلا رح ننزل فوقهم القريدس، اكيد مقشر بنشيل منه حبل الرمل ومغسل. كمان فيستوي القريدس على الاخر. ما بده كثير بس قريدس دغري حوالي بيستوي. دقيقتين ثلاثة هي بلش ياخذ لون. هلا رح ناخذ شوي من الملح ورح ناخذ ملعقة صغيرة من البهارات اللي حطيتيهم. كل هالخلطة ما تاخذ؟ لا باخذهم كلهم ما بقبل. طيب لكن ملعقة تنخلطهم صغيرة منيح لكان هيك خلص رش. اوكي ايوه على مسؤوليتك. على مسؤوليتي ملعقة عم صغيرة. نرش. هلا عم بيطالبوا حط بعد لتطلع شوي حرة. رح اعمل معلقة وربع. ملعقة وربع منيح. يلا اوكي. لكن صار فيها البهارات اللي بتتألف من كزبرة، كمون، بابريكا، وحر احمر بودرة، وملح. القريدس بلش يستوي. متى ما احمروا خلص. اوكي مثل ما شايفة. كان فينا نحطهم كلهم سوا. شو هن؟ انه الخضره دغري هيك لانه يعني ما في شيء حمار اكثر من شيء. ما بيأثر. اوكي يعني مثل ما شايفة صارت كلها اخذي بعضها، المهم يكون كل شيء مستوي بقلبها. عظيم. بدنا نضل نحرك لما ايه هيك بدنا نضل نحرك لحتى ما تلزق ويستوي كل شيء. هيك بفتكر خلصت. ايه انتهى امرها. شو سريعه عجبتني كثير. شايفة ريحة البهارات عم تطلع. هلا اذا انا قفيت الحر انا وعم بعملها ما بصير شيء. هلا هي ميزتها بالحر. طيب هلا طيب رح اشتغلها انا بخبز. هي اجمالا عجينة التاكوس بتجي معروفة. رح اشتغلها انا بخبز من اسمر. شو هيدا الخبز؟ هيدا خبز الخالي سمرة. اوكي مثل ما شايفة بيلبق معها يعني بيلبق معها. ايه لكن هلا رح نشوف الوصفة على الهواء المقادير. رح نرجع نذكر فيها المشاهدين. رح اخذ انا هلا عجينتين حط بقلبها كمان. هيك بخليهم قراب. ايه خليهم قراب من وتحطها بعض. سوا. رح اخذ شوي من الجبنة. هاي شو الجبنة؟ كمان تشيدر. كمان رح اخذ الخلطة كلها سوا. أكل. رح اخذ صحن للزينة. رح اتركها انا مثل ما هي. عادة فينا عادة بيسكروها بيلفوها شوي. اذا نقدر نحطها بمقلاية كمان بيكون احسن. ايه رح نتركها مفتوحة. كمان بيلبق لها الافوكا. شو وضع السكينة الكبيرة اليوم؟
شيف إلي صغر لنا اياها شوي لانه عم بخاف. طيب لكن رح نذكر اليوم فينا نقدمها هيك في غير طريقه لنقدم؟ فينا نقدم بغير طريقه فينا يعني قلت لك مثل اذا وحده صغيره، يعني اذا اخذنا هيدي الخبز كل وحده لحالها فينا نسكرها فينا كمان ساعتها. نسكرها ضمن مقلايه هيك بنحطها. اوكي. عرفتي كيف؟ بنسكرها من هالميله تتحمص تتاكل مثل عجينه التاكوس. عظيم. ونحن حبينا نقدمها كمان بطريقه كمان هيك كتير منيحه. شو فينا نقول انه بيلبق حدا؟